منو سمع عن المحمية اللي تسحر العيون وغنية بالتنوع البيولوجي تنبض في قلب الإمارات؟ منتزه القرم الوطني حديقة تشكل ما يقارب من 75% من مساحات غابات القرم المزروعة في الإمارات. تشمل مستنقعات مالحة وسهول طينية ومجتمعات طحلبية، وهي بعد موطن لأكثر من نوع من الحيوانات والطيور والأسماك. تلعب أشجار المحمية دور كبير في حماية المنطقة من موجات المد والجزر، وأيضاً تنقية المياه المحيطة وإزالة غاز ثاني أكسيد الكربون من الأجواء، اللي يخليها واحدة من الأصول البيئية الرئيسية والقيمة في أبو ظبي والإمارات. لو زرتوا هالمنتزه خبروني كيف كانت تجربتكم فيه؟